على طار التجديد والوفاء والغلا، يقول يتجدد الحياة بتجديد الغلا. تجديد ايش؟ تجديد الغلا. اي نعم. والغزل الطيب المحمود، وما يصدق الغزل صراحة، ما يصدق الغزل الا اذا صار فيه انتماء، ولا يصدق الانتماء الا اذا كان في الارض اللي انت نشأت منها. بين اهلك وربعك وجماعتك. انا بطيت عن روضة سدير ولو بطن طويل، يعني انا ماني ببطي عنها الصراحة. خدت لي اشغال هنا في الرياض شهرين او شهرين ونص، وكان الجو زين وكانوا الشباب يصورون الشعبان والامطار، وانا في العادة والله على طول ادق سلفي واروح، لكن سبحان الله ما رحت يمكن حول شهرين وفيها. يوم جت الروحة سبحان الله وتجي معها الابيات، قلت هذه يجزل نغنيها فلتي ونحل طاريها، فز قلبي من غلام فيها، والله ان قلبي تهنب. قلتها في الليلها صابوة صبوة ما بعدها صابوة، والمحبة لاجلها فدوة، وكل عاشق عندها اسباب. عشقتي تزد سميات روضة، وفي المحبة ما حدني عوضة، زينت بجباله ونوضة، يا الله انك تسقي شعاب. جعلنا والسحب يتربع في سماها لين يتشبع، ويستمر من الليالي اربع واربع نصحي ونزهاب. ثم ياتلوها بعد ديمة غيمة تردف لها غيمة، لين يرد راسل وضيمة سيلها في نجدي يدراب. يا سدير لت الغلا وافي، وفي هوا تسلب السما الشافي، والغلا ما عاده خافي، كل من مر استغنب. في سروس القوم وقرومة ما بهم من تلحقه لومة، كل منهم جاد بعلومة، فخرنا يا نعمة هلاب. شرواكم يطول عمركم. ما شاء الله. الله يسلم عمركم. تسلم. سلامتك.